السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام ان من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال لو فيمينان دي نون اي دي زادجيكتيف اون اور، يعني الكلمات اللي تيتسالاو بأور، سواء لي نون ولا لي زادجيكتيف اللي تيتسالاو بأور. إذا غادي نشوفوا لو فيمينان ديالهم. Avant de commencer, qui sont ces personnages? Écris le nom de leur métier. إذا عندنا واحد ربعة ديال لي بيرسوناج تما عندنا في واحد لي زيماج قدامنا، هادوك الربعة اللي تتشوفوا. إذا غنحاولوا نكتبوا الأسماء ديالهم. إذا كما تتشوفوا الأولاني شكون؟ سي ان شونتور. اللي وراه اللي تتشوفوه تيقابل واحد حداه واحد البقرة، إذا هذاك سي ان إلفور يعني مربي ديال الماشية، ان إلفور. وعندنا لتحت ان بوكسور ومن بعد ان كوافور. إذا أربعة بهم كما شفتوا هادو سون دي نون اللي تيتسالاو بأور: شونتور، إلفور، boxeur ou coiffeur. J'observe et j'élabore. Ce vendeur de voitures est le meilleur de l'agence. C'est un vrai professionnel travailleur et charmeur. Son directeur lui réserve une récompense. إذا كما شفتوا عندنا خمسة ديال الكلمات تما سورليني بلو جون. عندنا فوندور، ميور، ترافايور، شارمور و ديريكتور. السؤال الأول كيلي لا ناتور دو شاك مو سورلينيي. إذا شاك مو نحاولو نعطيو لا ناتور ديالو. بالنسبة لفوندور سي ان نون، ميور سي ان ادجيكتيف، ميور سي ان ادجيكتيف وراه ممكن يكون تا ادفيرب. إذا سي ان ادجيكتيف. ترافايور ادجيكتيف، شارمور ادجيكتيف و ديريكتور سي ان نون. إذا عندنا جوج ديال لي نون تما اللي هما فوندور و ديريكتور و تخوا ادجيكتيف اللي هما ميور و ترافايور و شارمور. نمشيو للسؤال الثاني، قال كيلي لوغ تيرمينيزون. اذا باش تيتسالاو اذا التيرمينيزون ديالهم هي اور. elles sont tous la même terminaison اللي هي اور. السؤال الثالثة قالك essai de mettre ces mots au féminin que constates-tu. اذا نحاولوا نديروا الفيمينان ديال هاد لي مو. بالنسبة لفوندور شنو ولات لينا؟ فوندوز. ميور زدناها او، ميور. travailleur travailleuse. charmeur charmeuse. ديريكتور ديريكتريس. إذا كما لاحظتوا كاينين بعض الكلمات اللي زدناهم او في داك اور ولات اوز، وكاين بحال ميور زدناها غير او، وكاين بحال ديريكتور واللي رديناها ديريكتريس. إذا داك اور ولات غيس. نمشيو دابا للقاعدة. قالك اون جينيرال لي نون ماسكولين اون اور فورم لور فيمينان اون اوز. غالبا فاش يكون عندنا اور لو فيمينان تيكون اون اوز، بحال ان شونتور اون شونتوز، ان فوندور اون فوندوز. ولكن certains noms masculins cependant forment leur féminin en ris. بحال un acteur une actrice. كاين شي وحدين اللي تيكونوا لنا فيمينان ديالهم فاش تنزيدوهم داك غيس في الاخر بحال اكتور اكتريس. اذا فاش تكون ك سي و تي وتابعها اور غالبا تنديرو غيس. D'autres encore forment leur féminin en e deux s e بحال docteur un docteur une doctorice. Les noms masculins en érieur prend e en féminin بحال un supérieur une supérieure. فاش تكون عندنا érieur إذا تيكون عندنا الفيمينان تنزيدوها غير e. دابا شفنا لي نون، دابا نشوفو لي زادجيكتيف. لي زادجيكتيف qualificatifs masculins en e forment leur féminin en euse en es et en ris. بحال un garçon rieur une fille rieuse. Un comportement vengeuse une attitude vengeresse. Un doigt accusateur, une preuve accusatrice. Attention meilleur تعطينا meilleur كما تشوفوا زدناها غير او. إذا دابا نحاولوا نمشيو للتمارين ولا جو مونطرين. التمرين الأول قالك recouper dans le féminin de ces noms de métier. عندنا un danseur شنو هي الفيمينان ديالها؟ هي une danseuse. Un navigateur une navigatrice. Un éditeur une éditrice. Un instituteur une institutrice. Un télévendeur une télévendeuse. Un animateur
une animatrice, un correcteur, une correctrice, un traiteur. بالنسبة للتريتور راه معندناش الفيمينا، ماشي كاملين كاع لي نوع عندهم الفيمينا، إذا هادي un traiteur pas de féminin. Un opérateur, une opératrice. بالنسبة للسؤال الثاني recoupez et dans le féminin de ces adjectifs qualificatifs. عندنا protecteur, protectrice, rassembleur, rassembleuse, unificateur, unificatrice, trompeur, trompeuse, travailleur, travailleuse, séducteur, séductrice, flatteur, flatteuse, évocateur, évocatrice, râleur, râleuse, récepteur, réceptrice, rêveur, rêveuse ou songeur, songeuse. نمشيو للتمرين الثالث قال classe les noms suivants dans un tableau à deux colonnes selon qu'ils font leur féminin واش en euse ولا en ris. اذا انا نحاول نستعمل لكم جوج ديال لي كولور نتوما ديروا الطابلو. اذا لا سطرت عليها بالاحمر راه عندها الفيمينا بأوز، ولا سطرت عليها بالازرق عندها غيس في الفيمينا. ان ديريكتور اون ديريكتريس، اذا عندها غيس بالازرق. ان جونغلور اون جونغلوز. ان فيزيتور une visiteuse, un animateur, une animatrice, un acheteur, une acheteuse, un spectateur, une spectatrice, un monteur, une monteuse, un conservateur, une conservatrice, un observateur, une observatrice, un facteur, une factrice, un charmeur, une charmeuse, un dessinateur, une dessinatrice. بالنسبة للسؤال 4 ولا التمرين 4 قالك recouper par l'intrus dans chaque série explique pourquoi pour chaque série. إذا غنحاولو نحيدو l'intrus تما. عندنا inspecteur rêveur و employeur. إذا ضربنا على inspecteur علاش؟ حيت inspecteur كنقولو inspectrice، وبالنسبة لريفور ريفوز و employeur employeuse. إذا هاديك بوحديتها اللي درنا الفيمينا اون غيس، هادوك بجوج اون اوز. ديريكتور dormeur و fournisseur. إذا نضربو على ديريكتور علاش؟ حيت عندها الفيمينان ديالها اون غيس والاخرين اون اوز، دورمور دورموز و فورنيسور فورنيسوز و ديريكتور ديريكتريس. نمشيو للتمرين للسي شونتور و مونتور و برودكتور. اذا نضربو على برودكتور حيت برودكتور تتولي لنا برودكتريس، مونتور مونتوز و شونتور شونتوز. اذا هادوك بجوج اون اوز وهاديك بوحديتها اون غيس. دي اكتور و موكور و كوليكسيونور. نضربو على اكتور حيت اكتور تتولي اكتريس، موكور تتولي لنا موكوز و كوليكسيونور تتولي لنا كوليكسيونوز. اذا اكتور اللي تتكون الفيمينا اون غيسم وهادوك بجوج اون اوز، داكشي علاش ضربنا عليها. اذا هذا هو الدرس ديالنا كان ديال الفيمينان دي نون اي دي زادجيكتيف ان اور. نتمنى تكونوا فهمتوه، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدمو في القناه مع اللي يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله، والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.